برشلونة يودع كأس الملك من الباب الضيق بعد الفوز بمباراة الإياب على أتلتيكو مدريد بنتيجة 3-0 ومجموع المباراتين 4-3 لأتلتيكو. إذا برشلونة خارج حسابات كأس الملك وتأهل أتلتيكو مدريد إلى نهائيات أو إلى نهائي كأس الملك الكوبا ديل ري. إذا ما نحكي عن هاي المباراة اليوم بدنا نعنونها أنه هي مباراة خالصة من مباراة الذهاب بتسليم الأهالي هانز فليك جراء استخدام وتجريب لاعبين بالمباراة الأولى يلي انتهت 4-0 بملعب طيران الرياض الواندا متروبوليتانو. تشكيلة مباراة اليوم كانت ممتازة، كانت منيحة، كانت على كافة الخطوط ما عدا لاعب واحد، وبعتقد أنه جميع جماهير برشلونة بتوافقني الرأي أنه فيران توريس لا يصلح لبرشلونة ولا بأي بطولة. فيران توريس لاعب سيء كان اليوم كالعادة، ممكن يتألق أو يكون منيح ببعض بعض المباريات وليس على طوالة الموسم. بين اليوم ببرشلونة بحاجة ماسة للاعب رقم 9، للاعب ينهي الهجمات، ينهي اللمسات الأخيرة، الثواني الأخيرة، الهجمات بالشكل المطلوب، بترجمة الهجمات إلى أهداف. برشلونة مفتقر وفقير جدا لهذا المركز، لا يوجد لاعب، حتى ليفاندوفسكي لا يفي بالغرض إلى حد ما، لأنه بسبب العمر. يعني ليفاندوفسكي لو كان صغير وإجا على برشلونة كنا شفنا هداف من طراز رفيع، وهو هداف من طراز رفيع، لكن إلى العمر حق. برشلونة اليوم لعب على تشكيلة ضغط عالي، شفنا استحواذ 70%، 14 إلى 15 ركنية، وهذه نقطة تعاب على برشلونة. 14 إلى 15 كرة ثابتة ركنية من عدة جهات، لم تستثمر أي وحدة بأي هدف لبرشلونة. برشلونة سجل الهدف الأول عن طريق لامين يامال بطريقة مراوغة للقمان يلي ما كان بهذا المركز كمدافع. قدر لامين بمهارة يتفوق على لقمان ويرسل كرة لبرنال يلي سجل الهدف الأول. الهدف الثاني كان عن طريق ضربة جزاء على بدري وصحيحة ترجمة رافينيا بشكل تمام. الشوط الأول انتهى بهاي المعطيات 2-0. برشلونة شفنا ضاغط، أتلتيكو مدريد هدد غارسيا بتسديدتين أو 3، 2 من غريزمان وواحدة باللوقمان، واحدة أصابة العارضة كانت عن طريق تسلل، وتسديدة غريزمان تصدى غارسيا بثبات. برشلونة بالشوط الثاني دخل ضاغط مسيطر كالشوط الأول بطريقة عوايده، يعني إنه أنا بمسك الملعب بالطول وبالعرض وبشوف شو بقدر أعمل. لكن برشلونة فقير جدا للمسة الأخيرة، فقير جدا اللاعب اللي ينهي الكرات. يعني شفنا اللاعب كتير كان متركز على الجهة اليمين، وهي نقطة كمان تعاب على برشلونة أنه بيلعب بالجهة اليمين. أوكي، نحن عنا لامين يامال كلاعب بالجهة اليمين، لكن بالنهاية ما نو ميسي لحتى اللاعب يخلص لك المباراة، اللي يخلص لك اللمسات الأخيرة. شفنا كتير عرضيات. ما ننسى كمان تألق الحارس الأتلتيكو مدريد موسو، اللي تحسب له أنه هو، أنا بالنسبة له كان أفضل لاعب بالمباراة اليوم أو بالمباراتين بالشكل الصحيح. يعني اللاعب جدا كان ممتاز. الحارس الأرجنتيني أدى مستويات عالية بالمباراتين، هو اللي أوصل أتلتيكو مدريد لأنه ما يتلقى 4 أهداف اليوم. شفنا له تصديات كبيرة. بالنسبة رافينيا لاعب جرينتا عالي، ركض سرعات، مبين انه مستعجل جدا. كان اليوم كان في اكثر من لقطة له، لو لعب باص كان افضل. حكينا على لامين يامال، فيرمين لوبيز كان جيد. اللاعب الذي يعني لما راح اعطيه اي ريتنج له بالنسبة له هو فيران توريس، كان سيء جدا بالنسبة لي، ناقص، بعطيه سالب. حتى أتمنى أنه يرحل عن برشلونة بأقل وأحسن الوسائل. يعني برشلونة بكانسيلو كان منيح، لعب بطريقة ممتازة لأنه لعب على مركزين اليوم. إصابة كوندي بداية 13، نزول بالدي، إصابة بالدي بالشوط الثاني، نزول أراوخو يلي ما لمس الكرة يمكن مرة أو مرتين، كان إضافة عبثية ببرشلونة. رغم كل العرضيات، رغم كل الركنيات، برشلونة برجعوا بعيد، لم يستثمر هاي الكرات ولا بأي طريقة. هاي الشيء لازم يتدرب عليه. بالإضافة إلى نقطة بدنا نحكي عليها، برشلونة في حال تجاوز عتبة نيوكاسل بدوري أبطال أوروبا ممكن يرجع يصطدم بأتلتيكو مدريد
بدوري الأبطال. وأتمنى من هانز فليك إنه المباريات اللي مثل هاي اللي تلعب على مباراتين أو على جزئين لا يجرب فيها، لا يلعب بطريقة تجريب. أنا ربحت بمباراة بتشكيلة معينة سواء كانت بالدوري بالكأس بدوري الأبطال، فالأفضل أني أنا أطور عليها وليس أني أنا أنزل من الرتم تبعها. مباراة الذهاب شفنا كلنا أنه برشلونة كان سيء بكل المقاييس بكل الأصعدة، ما في ربط ما في أي شيء. مباراة الإياب ولو أنه استعار شعار ريال مدريد 90 دقيقة بالكامب نو طويلة، وهي فعلا كانت مو طويلة. إذا شفنا المباراة كانت جدا سريعة يعني. فالأفضل أنه هانزي فليك ما يجرب، يعتمد على تشكيله بغض النظر عن الإصابات الموجودة. كاسادو حل أوكي بس ما له حل أساسي، ما يلعب ولا مباراة أساسي. شفنا برنال والجوهرة الصاعدة بخط وسط برشلونة سجل هدفين اليوم. فأتمنى أنه هانزي فليك يترجم فلسفته بتشكيلة ثابتة لبرشلونة، لأنه خلص ما عاد في داعي أنه يستنزف نقاط أو يخسر مباريات. ما بدنا ينعاد سيناريو الإنتر، ما بدنا ينعاد سيناريو ليفربول، والقائمة تطول لجماهير برشلونة بالخيبات التي أصابته بدوري أبطال أوروبا. برشلونة الآن متصدر الدوري بفارق 4 نقاط عن ريال مدريد. هاي فاصل صغير نتكلم أنه برشلونة قدر يتفوق على فيريال 4-1 وتسجيل لامين يامال للهاتريك. الهاتريك الأول له وأصغر لاعب في برشلونة يسجل الهاتريك. بالإضافة لأنه ريال مدريد خسر على سانتياغو برنابيو ضد ختافي بهدف مقابل لا شيء، ويبتعد 4 نقاط عن برشلونة وسباق الدوري. إذا مبروك لأتلتيكو مدريد بهذا الفوز من الملعب السبوتي كامب نو رغم الخسارة 3-0. اتأهل عن طريق برشلونة بأرض برشلونة بمجموع المباراتين 4-3. وهارد لك لبرشلونة على هالأداء وعلى هالإمكانيات اللي طلعت من لاعبين برشلونة وهانزي فليك. وأتمنى القادم يكون أفضل لبرشلونة. إذا أعجبكم الفيديو بتمنى منكم الاشتراك والدعم، وأراكم إن شاء الله بمباريات واستحقاقات قادمة. والسلام عليكم.